السلام عليكم، تبارك الله عليكم، ça va؟ لاباس؟ مليحه، الحمد لله. كاين بزاف الاصدقاء كيكتبوا في التعليقات: انت غادي تروح للمروك غادي تقعد تسب فينا. راهي باينه، تروح للمروك تسب في الجزائر. نتوما ما فيكمش الثقه، تاكلوا غير سبوا المله. كاين صحابك مغاربه كانوا في الجزائر ياكلوا كسرة من الجزائر، راحوا للمروك قعدوا يعايروا في الجزائر. مرحبا، نجاوب خوتي. انايا الهدف ديالي شنو هو؟ انا ما يشوف تعليقات يعني بزاف في واحد الامر كنتكلم عليه، والهضره ما تشري الخضره. انا نهضر، مانيش ندابز، انا نهضر. بنادم الهضره كتوسوس منها، هضره تهضر يتوسوس لك. انا نهضرو، هذا غير لسان. انت سمع، عجباتك ما عجباتك شي normal، ما ديهاش بعين الاعتبار. هيا خوتي، الله يرحم الوالدين، نسولكم سؤال، جاوبوني في التعليقات قبل ما نقول لكم. ورقة بيضاء فيها نقطة كحلة، وجبتها لك اخويا انت ولا اختي اللي كتفرج في هذا الفيديو، وعطيتك الورقة بيضاء وقلت لك شراك تشوف في هذه الورقة؟ جاوبني في ال commentaire، الله يرحم لكم الوالدين، جاوبوني في ال commentaire. ورقة بيضاء فيها نقطة كحلة، جبتها لك هكا، مديت لك هذيك الورقة، قلت لك اخي الكريم او اختي الكريمة، واش راك تشوف في هذه الورقة؟ كتبوا لي في ال commentaire اخوتي، وغادي ندخل معكم في الموضوع. غادي نحسب حد 10: 1، 2، 3، 4، 5، 6. كتب، كتب جواب. 7، 8، 9، 10. نتمنى اخوتي ما تكذبوش، ما تغشونيش في هذا الامر، كتبوه وخليوه. كاين اللي غادي يقول لي فيها نقطة كحلة، الا قلت لي اخويا فيها نقطة كحلة، اسمح لي نقول لك انت راك يعني عندك اخطاء، مازال ما عرفش الدنيا مليح، مازال خصك تجارب في الحياة، فهمتني؟ يعني مازال خصك تفوت. واللي كتب لي فيها البياض بزاف ونقطة كحلة، نعطيه التحية. هاي تحية. هيا الإخوان، هي اللي كتقولوا نروح للمروك نسب خوتي الجزائريين أو الدولة الجزائرية أو الجزائر بصفة عامة، وراه من سبع المستحيلات، ما يمكنش. وبقطع الراس، عرفوا قطع الراس، يقضبوني ويقولوا لي نقطعوا لك راسك ولا تعاير الجزائر، نقول لهم قطعوا هذا الراس. بعد الانسان يموت راجل ويموت ولد الناس ويموت مأصل. عرفوهم الاصدقاء. انا ما نقدرش، وانا ما نقدرش، ماشي خوف اخوتي، والله ما كنخافوا بالرب العالي العظيم، كنخافوا من الله سبحانه عز وجل. déjà الخدمه تاعي كلها risque، انا ديما معلق في السماء على جال الخبزه، ديما معلق اخوتي، ديما مريسكي. ها وجهي كحل، شوف شوف، راه ماشي ال couleur تاعي هذا اخوتي، ها ال couleur تاعي، ها شوفوا، ها ال couleur تاعي، ها ال couleur تاع الشمس تاع الخدمه، خدم رجال سيدهم، حنا ماشي عيب. ما يمكنش، وما يمكنش هذاك البيض كامل وبسبب نقطه كحله غادي ننسى الجميل. يعني كله كيما تنسوا. انا اعوذ بالله من كلمه انا اخوتي، والله ما عمري قلت شي كلام بالعيب في الجزائر، ومع ذلك كنتعرض لبزاف ديال السبان والاستفزاز والسب والشتم بكل انواعه. راه في التواصل الواتساب سبوني وشتموني جزائريين، في الماسنجر سبوني وشتموني جزائريين، في الانستغرام سبوني وشتموني جزائريين. وما نبغيش ننشر لكم هذا الشيء، قولوا علاش؟ باش ما نحرضوش على الكراهيه. انا خوتي هكا كنخمم، ما نقدرش نحرض على الكراهيه. الا سبني هذاك الجزائري مع ذلك والله الا كنحسن له العون، ما كنبغيش نلومو. شحال من واحد سبني وتندم مع الحال ولا قال لي اسمح لي، لان انا ما تجادلتش معاه، ما يمكنش هو دابا سبني غنسبو تكبر. اش كنقول؟ كنقول الله يحسن العوان، بالك السيد مأثر، بالك شاف مغاربه بزاف يسبوا في الجزائر، يعني هو ظن انه كاع المغاربه راهم كيف كيف. صحيح ما وليت ما كنديهش، كتم الغيظ اخوتي، كيقول لك انا زعما الحمد لله على هاد النعمه، ما كنبغيش يعني نرد بالمثل، مثلا واحد سبني نسبو، لا كنحاول المهم ما امكن كنتعاطف مع دوك الاشخاص، والله العظيم اخوتي كنتعاطف، كنقول معليش السيد بالك ما يعرفش، بالك منا. بالك السيد تعرض بزاف الهجوم، المغاربة سبوه، يعني غادي يكون عنده واحد التاثير، بالك يتبع هذوك صحاب الفتنة بزاف. فتنة سهلة اخوتي، انا بغيت ندير الفتنة واو واو ما كاينش اللي يقد ليا، والله بغيت ندير الفتنة اخوتي ما يقد لي شي واحد، ولكن الحمد لله نخافوا ربي، ما بغيتش ندير فتنة. باش تعرفوني ما كنغيب، انا ما كنبغيش ندير فيديوهات بسبب انه باش ما تظنوش انني داخل في الفتنة. ما عندي بزاف مواضيع نتكلم فيهم البلباله، والله الفيديو وصل مليون مشاهد اخوتي، وعندي بزاف القصص حقيقيين، عندي بزاف الامور يعني اللي تقدر دير بهم فتنة، دير بالباله وتطلع القناة ديالك. ما كنلعبوش على هاد القضية، كنبغيو نجيبوها بالعز بالرجوله وبالمعامله. الانسان اللي يحبك قال لك اخوتي والله هما كمشه تاع النحل ولا شواري تاع الدبان، شواري تعرفوا الشواري، اللهم كمشه تاع النحل ولا شواري ديال الدبان. الله يعطينا اخوتي هذيك الكمشه ديال النحل تعطينا شوية د العسل، الحمد لله الشكر لله. الدبان اش نديرو به؟ لا يقعد يعاير في خوه المسلم، واش غدير به؟ ما دير به، ما نقدرش يا حبيب خوتي، اطمئنوا ما نقدرش، ماشي خوف، ما نقدرش، قلبي لداخل ما نقدرش. انا خوتي اقسم بالله العظيم بلا فخر مع الله الحمد لله، في الغيبية يعني في الغيبية كنكون وحدي، نكون وحدي مع مغاربة وندافع على الجزائر، نكون وحدي مع جزائريين ويعايروا في بلادهم الجزائر، وندور فيهم ونقلع لهم وننصحهم ونشرح لهم. يعني هذا الشيء هذا في القلب لداخل ما نقدرش، لا ما كاين لا خوف لا والو، ما نقدرش نمشي للمروك ما نسبش خوتي الجزائريين، نقعد في الجزائر ما نسبش خوتي الجزائريين، وديما نقعد نقول غير كلام الخير. وهذوك الامور اللي وقعوا لي سلبية في الجزائر كاملين ما غاديش نحكيهم بالخصوص في هذا ال moment، ما يمكنش تحكيهم في هذا ال moment، الا حكيتهم في هذا ال moment تسمى انت راك كت profiter l'occasion باش دير فتنة، وباش ينوضوا في شي مغاربة يقولوا ها اللي قلنا كما صرت مع الصحافة راه على بالكم، يعني اللي هربنا منه طحنا فيه. ردوا البال اخوتي، ما تبقاوش تخلطوا الشكلي في العكري، ماشي كيف كيف، راه ماشي كاع المغاربة يسبوا الجزائر وماشي كاع الجزائريين يسبوا المغرب، راه كاينين ناس خدامين لقاو الترعه دخلوا بداو كيعيطوكم وانتم غاديين معاهم في الهوية يا كذا هكذا هكذا، والله الا النيشان امين. لا خويا ماشي كيف كيف، انا قلت لكم بتاع الراس ما نسب الجزائر، والله ما نقدر نسب الجزائر اخوتي، ما يمكنش. ضارب انت في بلاد 15 عام وبلد مسلمة وما شفتي منهم غير خير، كاين بعض الناس ما شفناش فيهم الخير في الجزائر، ولكن ما هذا ما كيعنيش باش انايا ننسى البياض. احنا رجعنا للورقه، ورقة بيضاء فيها نقطة كحلة، راه خوتي طوب وحجر فين ما مشيتي، فين ما مشيتي، يعني خير لي شي دولة ما فيهاش طوب وحجر، ما فيهاش المليح والقبيح، اي دولة تلقى ناس زينين وناس قباح، وربي خوتي كيعطي على القلوب. الا كنت انت انسان زوين وفيك الخير ومنا كتمشي اخويا، والله الا ربي كي كيحب ولاد الناس، الله يجعل ربي اخوتي يلاقينا مع ما احسن منا، ديما الدعوة دعوه، الله يلاقينا مع ما احسن منا. ما لقيناش مشكل اخوتي مع خوتنا في الجزائر، وبالخصوص في الواقع اخوتي قسما بالله انا على بالكم بشوكي مانيش مامن كيفاش هاد الشعب مع هاد الشعب متدابزين، ما دخلت ما بالكم، ما بغاش تدخل لي راسي، ما بغاش تدخل لي راسي، ما مامنهاش. غادي نشوف واحد يديروا فيديوهات يعايروا كدا ويقنعوا في راه كاين دراري صغار اخوتي كيتفرجوا بهذا الشيء هذا، راكم كتقنعوهم، كتحرضوا على الكراهية، كتنوضوا. حنا اصلا كي كنوضوا كنجاوب، انا شكون كنجاوب؟ كنجاوب صحاب الفتنة، كنجاوبهم كنقول لهم بالله نتوما راكم غالطين في القضية، يعني انا هكا بديت، ولكن ملي شفت البلبلة ومنا ومنا يعني ولات المساواة، يعني حتى بعض الاخوان في الجزائر حتى هما ولاو تساواو مع المغاربة نفس ال niveau، يعني وصلوا لواحد ال niveau بحال بحال، الاخرين يعايروا بالماكله، حتى هاد الجزائريين هادو اللي كيديروا الفتنة الفيديوهات حتى هما ولاو كيعايروا بحال صاي كيوصلوا نفس ال niveau. تما انا ما نقدرش ندخل فيه. علاش ما ندخلش؟ لانه صاي المغاربة عندهم ال niveau، كانوا كيهضروا على الماكلة ويعايروا بالماكله، ها هما حتى هاد الجزائريين ولاو كيعايروا المغاربة بالماكله ويهضروا على الماكلة. شنو وقع هنايا؟ تسمى انايا نجبد، ايا نتوما راكم كيف كيف، نتوما صحاب الفتنة. واصلا انا ما كيحملونيش اخوتي، لا صحاب الفتنة المغاربة ولا الجزائريين ما كيحملونيش وكيكرهوني في الدم. ومحلب لهم. علاش ما كيحملونيش؟ انني انا واحد الانسان صريح وعفوي وواقعي، كنهضر عن حقائق، يعني عن تجربه. هما ما عندهمش تجربه، اش كيديروا؟ كيبقاو يهزوا في المقاطع وكذا وكيركزوا على السلبيات باي طريقه. السلبيات ما كانش تحسب المغرب ما فيش حتى حاجة زينة، وكذلك الجزائر ما فيها حتى حاجة زينة. هاد الاشخاص هكا يكلاشيو بعضهم. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وخرجنا منهم سالمين. وطمأنوا الاخوان، خوكم محمد، ديو هذا المقطع وشهدوه عليا حتى الغدا يوم القيامة ان شاء الله. الله يعطينا حسن الخاتمة. يا والله الحبيب في المنام ما تحلمنيش انا كنسب الجزائر، تبغي تحلمني كنسب ما تحلمني كنقول لك 1 2 3 ديما l'Algérie. تحية الجزائر وربي يرحم الشهداء، المجد والخلود للشهداء الابرار. ما صافي مغربي، ولكن الدم من الداخل مخلط، جزائري مغربي، داكشي مخربق. انا كندابز مع راسي لداخل اللي ما على بالكش. غادي نقعد ندابز معاكم انا في الكومنتيرات، لا لداخل كندابز مع راسي. كمغربي كنهضر مع الجزائري كنقول راه الشيطان كذا غادي تتقاتلوا، والحمد لله غادي في ميزان واحد، عارفين الحقيقة. كاين الذباب، كاينين اليهود النصارى كذا، ما عارفين القبال شنو هو. كاين واحد اللي هما كيقولوا حنا مسلمين وعارف، كيديروا فيديوهات كيترزقوا الله بحجة الدفاع عن الوطن، كيدخلوا على ظهركم الدراهم، نتوما كتقعدوا تسابوا في التعليقات. هذه يا خوتي ديما مغرب، تحية الجزائر. هذه ديال الهضرة ديالي، اللي ما عجبوش الحال اخوتي هاد القناة ما يتفرجش فيها. انا والله نحب كاع المسلمين وما نبغيش اللي يديروا فتنة، وكنعطيكم واحد افكار حقيقية عن تجربه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.